الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. لعلنا نستكمل فين توقفنا. والمسند. نعم، والمسند. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: والمسند مرفوع صحابي بسند ظاهره الاتصال، فإن قل عدده إما أن ينتهي إلى النبي صلى الله عليه وسلم أو إلى إمام ذي صفة علية كشعبة ونحوهم، فالأول العلو المطلق والثاني النسبي، وفيه الموافقة وهي الوصول إلى شيخ أحد المصنفين من غير طريقه، وفيه البدل وهو الوصول إلى شيخ شيخه كذلك، وفيه المساواة وهي استواء عدد الإسناد من الراوي إلى آخره مع إسناد أحد المصنفين، وفيه المصافحة وهي الاستواء مع تلميذ ذلك المصنف، ويقابل العلو بأقسامه النزول. طبعا ابتدأ هنا بما يتعلق بالعلو، ويقابلها أيضا النزول أو الإسناد العالي والإسناد النازل. ما يتعلق الإخوة بالإسناد العالي والنازل، وستأتي أيضا بعض الأنواع هذه يعتبرونها بعض أهل العلم من لطائف الإسناد. من لطائف الإسناد أن يتأمل في سند فيوجد أن سند فيه علو وإسناد آخر مقابله فيه نزول، فيذكرون أن هذا الإسناد عالي هذا الإسناد نازل، وهذا كل من لطائف الإسناد، كما ستأتي أنواع أيضا مسلسل وغيرها أيضا، كل من تعتبر من لطائف الإسناد. رواية الأكابر على الأصاغر، رواية الأقران، رواية المدبج، رواية الابن عن أبيه أو العكس، كل هذه تعتبر كل من لطائف. رواية الأخ عن أخيه، كل هذه تعتبر من لطائف الإسناد. طبعا بالنسبة للإسناد، وهذا من فضل الله عز وجل، هو خصيصة من خصائص أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ما تجد أمة من الأمم اهتمت بالأسانيد مثل أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ولذلك إذا كان الإسناد عندك هو عبارة عن مجموعة من الرواة، مجموعة من الرجال، رحمكم الله، مجموعة من الرجال، لو كان الإسناد نظيف وتوفرت كل الصفات المطلوبة والاشتراطات، ما عدا شرط واحد، وهو فقط أن راوي ما سمع من راوي الذي يليه فقط، والبقية كلهم متصلين، يتوقف ويذكر أن الحديث فيه انقطاع ويحكم عليه بالضعف، وينظر هل وجد متصلا أم غير متصل. هذه شوف في دقائق الأمور اللي تتعلق بالإسناد، تجد في هذه الأمة يدقق فيها من أجل إثبات ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، ومن أجل أيضا إخراج ما يمكن إخراجه إذا لم تنطبق عليه الشروط من حديث النبي عليه الصلاة والسلام. كل ذلك من أجل خدمة سنة النبي صلى الله عليه وسلم، حتى لا يذكر على النبي صلى الله عليه وسلم ما لم يذكره، حتى لا يتقول من يتقول على النبي عليه الصلاة والسلام ما لم يقله، وحتى يعلم إذا نتعبد الله عز وجل بشيء ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام يقينا. ولذلك يا إخوة هذا ما تجده في الأمم الأخرى، ما تجده في الأمم الأخرى. انظروا لليهودية، انظروا في النصرانية، انظروا في يعني إذا وجد انقطاع في إسناد فيه 10 رجال عندهم يفرحون بذلك ويطيرون به فرحا، وهو 10 رجال يعني 10 طبقات كلها مفقودة، لكن يقولون 10 هذه قليلة عندهم، ولذلك يمشون ويفرحون بالإسناد عندهم. ولذلك
يعني هذه خصيصة من خصائص النبي، من خصائص أمة محمد صلى الله عليه وسلم. أمة محمد صلى الله عليه وسلم هي أمة الإسناد، هي أمة الإسناد. ولذلك القول المشهور قول ابن المبارك: الإسناد من الدين ولولا الإسناد لقال من شاء بما شاء. وقول سفيان الثوري رحمه الله: الإسناد هو سلاح المؤمن، الإسناد سلاح المؤمن. ولذلك هو سلاح حقيقة قوي وفتاك. ليش؟ لأن ما حد يستطيع يجابه أو يقف في وجهك ما دامت أن معك الإسناد. ولذلك يقول الثوري: الإسناد سلاح المؤمن، كما الإمام أحمد رحمه الله يقول: طلب الإسناد العالي سنة عن من سلف. ولذلك اشتهر قضية الرحلة في طلب الحديث وطلب العلم، كل ذلك من أجل طلب إيش؟ طلب العلو. واشتهر حتى من الصحابة من كان يرحل يعني من المدينة مثلا إلى مصر، كله من أجل يتأكد أن أنه سمعه الصحابي الفلاني، لأنه الإسناد سيكون عنده عاليا وهو سمعه بنزول. فإذا الصحابي سمع عن صحابي أقل من صغار الصحابة يفرح أنه يرحل حتى يسمع من الأكابر من الصحابة. فكل ذلك، ولذلك شرعت الرحلة. يعني العلماء يعني قديما رحمهم الله يعني كان الواحد يرحل المسافات الطويلة من بلد إلى بلد، كل ذلك من أجل طلب الحديث، طيب أحيانا الحديث يكون لديه، لما ترحل؟ طب الحديث موجود بإسناده، موجود عندك، يعلم أنه لو رحل إلى فلان سيكون الإسناد عاليا، بدل ما يكون عنده في الإسناد 4 رجال، لا، لو رحل إلى العالم الفلاني وسمع منه مباشرة سيكون في الإسناد 3. فيقول: أرحل من المدينة إلى مصر أو إلى العراق أو إلى أي بلد مهما بعد، كل ذلك من أجل إيش؟ من أجل طلب العلو. إيش العلو؟ العلو معناه القرب من النبي صلى الله عليه وسلم. هذا شرف. بدل ما يكون أنا إذا رويت الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بيني وبين النبي صلى الله عليه وسلم 4، بيني وبين النبي صلى الله عليه وسلم 5، لو رحلت سيكون أقصر العدد هذا. يعني بدل ما يكون بيني وبين النبي صلى الله عليه وسلم 4، أو يكون بيني وبين النبي صلى الله عليه وسلم 3، فيرحل من أجل طلب العلو في الإسناد. سبحان الله، كل ذلك لشعورهم بقربهم. ليه؟ كأن الواحد منهم يتمنى أن يكون عاش في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، لكن ما دامت أنه لم يشرف بذلك يقول: أستطيع أنني أسمع ممن سمع حديث النبي صلى الله عليه وسلم، ويكون بيني وبين النبي صلى الله عليه وسلم عدد قليل. سبحان الله. ولذلك شرعت قضية الرحلة، الواحد يرحل من بلد إلى بلد، كل ذلك من أجل طلب حديث النبي صلى الله عليه وسلم، حتى ولو كان الحديث موجودا عنده، لكنه من أجل شرف العلو يرحل. ولذلك أنا من الكتب اللي أنصحكم بها الإخوة كتاب صفحات من صبر العلماء للشيخ عبد الفتاح أبو غدة رحمه الله. يعني لما تقرأ وتتأمل الرحلات العلماء طلاب العلم الذين أفنوا أعمارهم حقيقة من أجل حديث النبي صلى الله عليه وسلم، من أجل العلم، يعني ستقرأ العجب العجاب، ستجد ما يشد من يعني إذا كان عندك قصور، ستجد شيء فعلا يشد من همتك، شيء يرفع يعني الرغبة في طلب العلم. لأنك تجد ناس سبحان الله يعني من القصص التي ذكرها العلماء، لكن هو جمع في هذا الكتاب، بين دفة هذا الكتاب، وناس كانوا يذهبون إلى من أجل طلب العلم وطلب الحديث حتى في أماكن تجمد، أماكن مشهورة بكثرة الثلوج. ولذلك اشتهر عن بعض العلماء أنه في طلب الحديث مثلا تجمد في أثناء الطريق، فيقول: بترت رجله، بترت يده. كل ذلك من أجل ماذا؟ كل من أجل العلم ومن أجل حديث النبي صلى الله عليه وسلم، وكل من أجل هذا الدين. حقيقة مهما بذل الإنسان، أنت لو بذلت عمرك كله فهو قليل، وما عند الله عز وجل يبقى، ما في شيء. سبحان الله، ما دمت شيء بذلته من أجل الله فهو محفوظ. ولذلك نحن نقول، يعني أنا أتأمل البارحة، تأملكم وكأنكم أمامي،
وأنا أتحدث عن المسألة هذه سبحان الله. أقول لو سألت كل واحد أنت رحلت إلي الآن، صح ولا لا؟ رحلت إلي من فين؟ صح ولا لا؟ اللي جاي من أبها وجاي من الخميس، صح ولا لا؟ وجاي طيب واحد أقصى شيء، يمكن الإخوان اللي جايين من خارج المملكة جزاهم الله خير، يمكن من المبتعثين، هم جاءوا وصلوا للجامعة، ما جاءوا من أجل الدرس نخبة الفكر الآن يعني. لكن على كل حال يعني لو شفنا أبعد واحد جاي الآن مسافته كم؟ سيد مسافات قليلة، صح ولا لا؟ لكن لما يكون الإنسان فعلا يفرح أنك ترحل الآن، خلك ارحل إلى جدة، ارحل إلى الرياض، لما يكون ارحل بحيث أنك تفكر في يوم من الأيام أنك حتى بخارج المملكة، خارج البلاد، أن ترحل إلى مصر تتلقى من علمائها خاصة المشهورين المعروفين. الآن في علماء اشتهروا بالإسناد مثلا، ليه ما أرحل؟ علماء اشتهروا مثلا بالتضلع في جانب معين مثلا، ليه ما لا أرحل إليه؟ ويا إخوة يعني سبحان الله، الرحلة لما تكون لله عز وجل يعني لها طعم ومذاق آخر والله، وخاصة لما تحصل على مقصودك. أنا أتأمل بقي بن مخلد القرطبي الأندلسي الذي جاء من بلاد الأندلس إلى بلاد العراق من أجل يتلقى من الإمام أحمد، يسمع بالإمام أحمد فقال أرحل إليه. فتأتي المفاجأة لما وصل بغداد قيل أن الإمام أحمد في الفتنة، ممنوع، لا يحدث أحد ولا خلاص ممنوع من المسجد، من الإلقاء، من كل شيء. طبعا ما مصيبة من بلاد الأندلس أسبانيا اليوم إلى أن وصل إلى العراق إلى بغداد، شوف المسافة هذه ليست بطائرة ولا من الوسائل الحديثة اليوم، وصل ولما يصل ويذ بمقصوده ولم يحصل عليه. شوف تصور كيف يعني. ثم أتت قصته عندما عرض على الإمام أحمد أنه يأتي في صورة رجل شحاذ مثلا يطلب المال وهو لا يريد إلا حديث النبي صلى الله عليه وسلم، فيأتي في صورة رثة في صورة السائل، فيقف بباب الإمام أحمد فيدخله فيقول أعطني ما تيسر، أعطني 3-4 أحاديث ثم أخرج. سبحان الله. ويقول لأني ما أتيت أصلا من البلاد هذه لم نجد حديث النبي صلى الله عليه وسلم، فلا زال يعطيه لأن توفر له يعني توفر له قدر معين من حديث النبي صلى الله عليه وسلم. يقول ثم أذن الله عز وجل للإمام أحمد أن يخرج من الفتنة، ثم خرج إلى الناس، وإذ من أول الناس الذي كان يقربهم ويدنيهم الإمام أحمد هو بقي بن مخلد. ولذلك بقي بن مخلد هذا الإمام الجهبذ اللي جاء من بلاد الأندلس من بلاد قرطبة، يعني ما في مسند أكبر من ألف في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أكبر من مسنده، وإن كان مفقود للأسف. مسند بقي بن مخلد هذا التلميذ اللي جاء يتلقى من الإمام أحمد، مسنده أكبر من مسند الإمام أحمد نفسه. يعني لما تأمل سبحانه كيف نال هذا؟ بشرف الرحلة وبشرف النية الصادقة لما فعلا أخلص في هذا الجانب. طيب إيش المقصود بالإسناد العالي؟ هو الذي قل عدد رجاله بالنسبة إلى سند آخر كثر رجاله. لما تأمل بين إسنادين أو أكثر تتأمل أنه لنفس الحديث تجد إسناد لحديث فيه 4 رجال، ونفس الحديث بإسناد آخر فيه 3. اللي فيه 3 عالي ولا نازل؟ عالي. واللي فيه 4 نازل، كذا ولا لا؟ هذا قضية القرب. ولذلك قال الإسناد النازل هو الذي هو عكس العالي، هو الذي كثر عدد رجالي بالنسبة إلى سند آخر كثر رجاله، قل رجاله. طيب رحمكم الله، هو أشار هنا إلى أقسام العلو. أشار الحافظ بن حجر في النخبة إلى أقسام العلو، فقال فالأول إيش؟ أي نعم، فالأول العلو المطلق، والثاني النسبي. لكن قبله قال فإن قل عدد رجال السند إما أن ينتهي إلى النبي صلى الله عليه وسلم أو إلى إمام ذي صفة علية كشعبة ومالك كشعبة ونحوهم. قال فالأول العلو المطلق. إيش العلو المطلق؟ هو القرب من النبي صلى الله عليه وسلم، القرب من النبي صلى الله عليه وسلم يعني بإسناد أقل عدد رجاله أقل مقارنة بإسناد عدد أكثر. فإذا هذا هو العلو الأصلي أو العلو المطلق، العلو المطلق. في علو نسبي
وهو القرب ليس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، إنما القرب إلى إمام من الأئمة المشهورين، القرب من الإمام، وهذا طبعا مرتبته أقل من، لكن هذا أيضا يعتبرونه شرف، يعتبرونه شرف أن يكون بينه وبين الإمام مالك مثلا عدد كذا، بينه وبين الإمام شعبة مثلا كذا، بينه وبين الإمام الشافعي كذا، فكانوا يحرصون عليه هذا، وهذا يسمونه العلو إيش؟ العلو النسبي، يسمونه العلو النسبي. لكن الأولى الذي كان اهتمام العلماء هو إيش؟ هو طلب العلو المطلق، طلب القرب من النبي عليه الصلاة والسلام. نعم. ولذلك القسم الأول هو قسم واحد ليس له قسيم، لكن بالنسبة للقرب إلى أحد الأئمة قسم هنا إلى كم قسم؟ إلى 4 أقسام، كذا لا؟ قال والثاني النسبي، اقرأ. وفيه والثاني النسبي وفيه الموافقة، وهي الوصول إلى شيخ أحد المصنفين من غير طريقه. وفيه البدل. أي نعم، الموافقة هي الوصول إلى شيخ أحد المصنفين من غير طريقه بعدد أقل مما لو روي من طريقه عنه. الوصول إلى شيخ أحد المصنفين من غير طريقه، إذا كان مشهور بطريق معين، لكن ممكن لو بحثت عن سناد آخر لنفس الشيخ هذا بسناد آخر يكون أقل عددا، هذا يسمى إيش؟ الموافقة. قال وفيه أيضا من أقسامه وفيه البدل، وهو الوصول إلى شيخه كذلك. البدل قال هي الوصول إلى شيخ أحد المصنفين من غير طريقه بعدد أقل مما لا يروي من طريقه عنه. هذا أيضا الأول يتعلق بالشيخ، هذا الثاني يتعلق بإيش؟ بشيخ الشيخ. نعم. وفيه المساواة، وهي استواء عدد الإسناد من الراوي إلى آخره مع إسناد أحد المصنفين. أي نعم، بإسناد آخر، لما يأتي بإسناد آخر أيضا يكون نفس الإمام أو عن نفس الإمام، فيكون إيش؟ فيكون العدد متساوي، 4 مقابل 4، طريق غير الطريق لكن موصل لنفس الشيخ نفس الحديث، فيسمون هذا إيش؟ المساواة. هذا استوى العدد. المصافحة هي قريبة أيضا من المساواة. نعم. وفيه المصافحة، وهي الاستواء مع تلميذ ذلك المصنف. طبعا سمي مصافحة، قال لأن العادة جرت في الغالب بمصافحة من تلاقي من التلاميذ أنهم يتصافحون، فسمي مصافحتي الوجه، يعني الاستواء. لذلك إذا حصل فيه مثل هذه الميزة يكون مختلف عن المساواة ولا نفس نعم. ويقابل العلو بأقسامه النزول. نعم. فإن تشارك الراوي ومن روى عنه في السن واللقي فهو الأقران، كل منهما عن الآخر فالمدبج، وإن روى عمن دونه فالأكابر عن الأصاغر، ومنه الآباء عن الأبناء، وفي عكسه كثرة، ومنهم من روى عن أبيه عن جده. طيب. وإن اشترك 2 عن شيخ وتقدم موت أحدهما فهو السابق واللاحق. طيب. فإن تشارك الراوي ومن روى عنه في السن واللقي فهو إيش؟ فهو الأقران. كما بينت الأقران هذا إذن من اللطائف الإسنادية، أن يروي أحد القرينين عن الآخر، والأصل أن القرين يروي عن شيخ والراوي الآخر كذلك يروي عن شيخ، لكن كل واحد يروي عن الآخر يعني هذا يقل، يعني كون التلميذ يأخذ عن تلميذ، يعني قرين يأخذ عن قرينه، هذا قليل. ولذلك إذا وجد لابد أن يضبط، وهم اللطائف، وإلا في الأصل الراوي لابد أن يعرف منزلته ومع الروى عنه بصرف النظر عنه كونوا قرينين أو لا، لكن يضاف إلى هذا أن يبين أن فلانا روى عن قرينه، وهذا من التواضع، هذا من التواضع. يعني تعرفون الأقران يشبهون مثل التيوس تجد دائما مضاربة، يعني مهما كان، يعني سبحان الله. ولذلك الكون يحصل الوفاق إلى درجة أن التلميذ يروي عن التلميذ، لا شك أن هذا من التواضع، وهذا من يعني حسن الخلق حقيقة، يعني
وإلا تجد بعضهم يقول ليش أنا بروي عن الشيخ، ليش أروي عن التلميذ؟ لكن ما دام التلميذ روى عن الشيخ وما في لي واسطة، مثلا ما حصل لي إمكانية إني أسمع من الشيخ مباشرة، فما عندي بأس إني أروي إيش؟ أروي عن هذا التلميذ، أروي بواسطة. يعني مثلا الشيخ في هذا المجلس حدث بأحاديث وأنا لم أكن متواجدا، ثم لما سألت ماذا أخذتم؟ قالوا أخذنا كذا وكذا، وما استطعت أن أخذ من الشيخ. بالمناسبة يا إخوة، ممن اشتهر بالرحلة ابن عدي الجرجاني رحمه الله، صاحب الكامل في ضعف الرجال، هذا قالوا اشتهر شهرة غير عادية في الرحلة في الطلب، إلى درجة أنه كان كثير الأسفار، كثير التنقل بين المساجد في كل بلد، ينتقل يعرف أن في المسجد هذا الشيخ الفلاني، خلاص يقف بالباب، ثم يكون سواء ابتدأ الشيخ أو لم يبتدئ، ينتظر حتى يبتدئ الشيخ ثم يسمع منه، ثم أحيانا يسأل التلاميذ من هو الشيخ هذا؟ فقالوا فلان ابن فلان، فيقيد الأحاديث التي أخذ عنه ثم يخرج، ثم يذهب إلى المسجد الآخر، ثم بهذه الشاكلة. يعني ما كان يتعمد قضية الاستمرار أو الاستقرار حتى يسمع كثيرا من الشيخ، لا، يكتفي ببعض الأحاديث. ليش؟ لأنه رحال، فيرحل يبغى يسمع من هذا. وكان قصده أيضا تنوع الشيوخ وكثرتهم، ولذلك اشتهر كثيرا بكثرة الشيوخ والتلقي رحمه الله. كتاب الكامل في ضعفاء الرجال هذا حقيقة من الكتب العجيبة صراحة. يعني أنا حصل لي الشرف أن حققت جزء من هذا الكتاب، تتعجب سبحان الله من هذا الإمام كيف ضبط الأحاديث، رغم أنه تخصص في شيء من أصعب الأمور، وقضية التخصص في الرجال الضعفاء والتخصص في إيراد الأحاديث الضعيفة ليس بالأمر الهين. وقضية واضحة عنده رحمه الله قضية التتبع والصبر، يعني يصبر مرويات الراوي ثم يحكم، وما يورد كل الأحاديث موجودة حتى ما يطيل الكتاب كثيرا، ولذلك يورد بعض الأحاديث ويقول عامة حديثه كذا، يعني محقق. ومات التحقيق هذا وهذا الجمع وهذا من فراغ أبدا، أتى من الرحلة ومن الطلب ومن البحث والتنقيب والبحث عن الشيوخ والرحلة رحمه الله رحمة الأبرار. إذا ما يتعلق يا إخوة برواية الأقران، الذي يقابله يا الإخوة يقول فإن تشارك الراوي من روى عنه في السن واللقي فهو الأقران كل منهما ما تشعرون الجملة ليست منضبطة ولا كان في سقط ولا لا؟ كل منهما أي متتعلق بإيش؟ كيف؟ لا فإن تشارك الراوي ومن روى عنه في السن واللقي كل منهما عن الآخر. أيوه، فهو الأقران. كل منهما عن الآخر شيخ إنه المفروض فوق. والمدبج ويقول أنا ذكرت بداية كلامي قضية التحقيق يا أخوة. تحقيق النسخة مهمة جدا في قضية معرفة السقط ومعرفة طيب أنا أشوف نسخة. ما عندكم نسخة أخرى غيرها كذا ولا؟
طيب على كل حال الشيخ هذا شيخ في نسخة الشيخ صالح العصيمي. هذه نسخة القاسم. نفس الكلام. نفس الكلام في القاسم يا شيخ. نفس الجملة. اي نفسها. فإن تشارك الراوي ومن روى عنه في السن واللقي فهو الأقران. جملة ثانية وإن روى كل منهما عن الآخر لا إيش عندنا موجودة معلش؟ وإن روى هنا سابق. وإن روى. أيوة وإن روى. في سقط صح ولا لا؟ الجملة أبدا ما تستقيم أبدا. وإن روى كل منهم على الآخر فإيش؟ المدبج. نعم. طيب ما الفرق بين المدبج والأقران؟ من خلال التعريف. يا إخوة نعم تفضل. الأقران أحدهم واحد منهم يروي الثاني. أي نعم. والمدبج كل يروي. طيب في الصحابة رواية عائشة رضي الله عنها عن أبي هريرة، ورواية أبو هريرة عن عائشة، هذه تعتبر من رواية إيش؟ المدبج. من رواية المدبج. رواية الزهري عن عمر بن عبد العزيز، ورواية عمر بن عبد العزيز عن الإمام الزهري، رواية الإمام مالك على الأوزاعي والعكس كذلك، رواية الأوزاعي عن الإمام مالك، هذه كلها رواية الأقران أن يروي أحد القرينين عن الآخر. يعني عندك اثنين من التلاميذ، أحدهما روى عن الآخر لكن الآخر لم يروي عن الأول، فهذا رواية أقران. رواية المدبج، والمدبج أصلا مأخذ من ديباجة الوجه، صفحة الوجه، فتكون شيء مقابل إيش؟ شيء. فمدبج مأخوذ من هذا، وإلا كلمة في البداية تشوفها كلمة فيها صعوبة وما تعرف معناها ولا شيء، لكن من ديباجة الوجه. المدبج أن يروي كل قرين عن إيش؟ أيوة، كل قرين يروي عن الآخر. ولذلك يمثل له بمثال رواية سليمان التيمي عن مسعر بن كدام، فهما قرينان. سليمان التيمي يروي عن مسعر لكن لا يعرف لمسعر ايش؟ رواية عن سليمان التيمي، لا يعرف له رواية، فلذلك تعد هذه من ايش؟ وكما بينت من الملح أو من اللطائف الإسنادية يعني. وإلا أصل الرواية أنك لابد من البحث في هذا الراوي إيش حاله وهذا إيش حاله، لكن كونه مثلا قرينة تبين أن هذا من لطائف الإسناد. شيخ لازم يكون نفس الحديث كيف؟ ولا أحاديث لا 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 يعني ما له علاقة نهائي. أن يروي أحدهما عن الآخر، يعني هذا المقصود في أي رواية. قال وإن روى عن من دونه في السن أو في المقدار فالأكابر عن إيش؟ عن الأصاغر. رواية الأكابر عن الأصاغر قال ومنه الأبناء ومنه الآباء عن الأبناء،
وفي عكسه كثرة. عكس إيش؟ أي نعم. الأصل أن الأصاغر يروون الأكابر، الأصاغر يروون على الأكابر، والأصل أن التلاميذ يروون عن الشيوخ. لكن كون يأتي الشيخ يروي عن تلميذه أو الكبير يروي عن الصغير، هذا خلاف العادة، خلاف العادة. ولذلك يعتبر من رواية وهذا من التواضع، لا شك من التواضع أن الشيخ يروي عن التلميذ، يعني شيء ليس بالأمر الهين كذا. أن يروي الأب عن ابنه ليست هينة، ترى ليست هينة. أن يروي كبير السن عن صغير السن لا شك أيضا هذا أحيانا خاصة إذا كانوا متساويين في المقدار ليست بالهينة يعني. ولذلك يعتبر من رواية الأكابر عن الأصاغر رواية النبي صلى الله عليه وسلم عن تميم الداري في قصة الجساسة، الحديث المشهور الطويل في صحيح مسلم. هذا من رواية تميم الداري، عاصر أو شاهد قصة الجساسة، فأتى رواه لمن؟ للنبي صلى الله عليه وسلم، فصعد المنبر فخطب النبي صلى الله عليه وسلم بكلام من؟ الله أكبر. النبي صلى الله عليه وسلم مصدر التلقي، لكن كونه في هذا هو يتلقى عن غيره، هذا قمة التواضع يا إخوة، قمة التواضع. ولذلك نحن أمثال هذه المواضيع اللي هي تعتبر من لطائف، لكن حقيقة فيها أدب، في تأديب، في تأديب. ولذلك وخاصة طلاب العلم أنا أوصيكم يا إخوة، أحيانا يحتاج الإنسان يأدب نفسه، يأدب نفسه من أجل يتواضع. وخاصة العلم، طلب العلم خاصة في بدايته له شرح، يندفع الواحد ويشعر يأتيك الشيطان يضخم فيك وأنت طالب علم وأنت رايح بكتابك وما شاء الله تبارك الله، يعني يعطيك حجم مو حجم الضعف، لا أضعاف مضاعفة، فيجي يجعلك قد كما إمام الأئمة، فيولد عندك إيش؟ يولد عندك الكبر، نسأل الله السلامة والعافية. يولد الكبر، الإنسان ما يتواضع لمن هو أصغر منه، ما يتواضع لمن هو قرينه، تجد ما يعني يبدأ من هذا الباب. كيف يتأدب؟ يتأدب الواحد فعلا. يعني يكون الإنسان أحيانا في مواطن معينة يعني يؤدب نفسه من أجل أن يتواضع، هذا مطلوب والله، هذا مطلوب ومطلوب من الجميع، لكن خاصة طلاب العلم، خاصة المبتدئين منهم، يحتاج الواحد أنه فعلا يؤدب نفسه. كونوا مثلا يعني الآن مما يولد أحيانا الكبر أدب السؤال، صح ولا لا؟ أدب السؤال، يعني ما أجي أسأل زميلي مثلا فاتني عن الشيخ مثلا شيء، يعني يستحي وحين حياة مذموم أو كبر أنه يسأل زميله إيش أخذت؟ أعطني كذا ولا لا؟ فيفوت شيء من العلم تكبرا، نسأل الله السلامة والعافية، وليس له سبيل إلا هذا الطريق مثلا. هذا من الكبر، نعوذ بالله. ولذلك حتى الآن خاصة بين الأقران يعني هذا تجد مثل هذا الشيء متواجد، نسأل الله السلامة والعافية، وهذا من الآفات. ولذلك يا إخوة أنا أوصيكم يعني دائما اقرأوا عن الكتب التي تبين الآداب. يعني كان فيه من يرحل الإمام أحمد ولبعض الأئمة يصرح التلميذ هذا، وكمان يعني ما يأتيك واحد يرحل وكذا اللي عنده علم، سبحان الله، يقول يعني أرحل الإمام أحمد ليس لعلمه ولكن من أجل سمته، من أجل أتعلم الأدب، من أجل السمت، من أجل أتخلق. ولذلك بعض الناس همه يستكثر من العلم، لكن يفقد الخلق، يفقد الأخلاق طالب العلم. ولذلك تجد فيه الكبر، تجد فيه العلو، تجد فيه نفخة إبليس، نسأل الله السلامة والعافية. إيش الفائدة؟ فيه النعرة، في أنا عندي ما لا عند الآخرين.
هذا من الفتنة، نسأل الله السلامة والعافية، من الفتنة. فلذلك نحن نقول يا إخوة، إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يصعد المنبر فيحدث بحديث تميم الداري، إيش بعد هذا يعني؟ إذا كان نبي الهدى صلى الله عليه وسلم ما وطأت الثرى خيرا منه عليه الصلاة والسلام، أفضل البشرية على الإطلاق، هذا أدب نتأدب به. ولذلك وجد من العلماء من روى عمن هم أصغر منهم، ومن روى عن تلاميذهم، يعني ما يمنعه ما دمت علم ما استطيع أناله إلا بهذه الطريقة أبدا، وهي فرصة أن الإنسان يأدب نفسه. ولذلك أقول مما أوصي به قراءة يا إخوة كتاب الشيخ بكر أبو زيد، أنا دائما أوصي به لحلية طالب العلم، كتاب مشهور ومعروف وموجود في يعني الشبكة العنكبوتية، تبحث تجد الكتاب هذا، اقرأ الكتاب وتأمله. ذكر محاذير، ذكر أشياء وإن كانت بعبارات مختصرة ومقتضبة، لكن يحتاج طالب العلم أن يقف معها يا إخوة. والله كل جملة يذكرها إنها تستوقف المفروض طالب العلم. لا تقرأه هذا، لا تقرأه مستعجلا، تأمل، لو ما تأخذ إلا صفحة واحدة، واعرض هذا المقروء، أعرضه على نفسك. نفتقد اليوم يا إخوان، أنا أستاذ في الجامعة، نفتقد حقيقة أدب طلاب العلم. تجد الطالب، بعض الطلاب ما تأدب معك ما له مصلحة، ذهبت المصلحة ويذبه شخص آخر، نسأل الله السلامة والعافية. تجد بعضه حتى وأنت تدرس طالب كأنه هو الأستاذ، هو الشيخ، وأنت يعني. ولذلك يلجأ بنا أحيانا أن نترفق بهم، أحيانا كذا، لكن تجد أحيانا عكس ذلك. أين أخلاق طلاب العلم؟ وليس معنى هذا الكلام أنه ما هو موجود، لا، بفضل الله موجود، لكن أيضا مفترض ما دام طالب علم تتخلق بأخلاق طلاب العلم، تتخلق وتتعلم الآداب. كما أن الشيخ مطالب بآداب، كذلك مطالب أنت كتلميذ. كيف التلميذ أمام شيخه؟ كيف عندما يسأله؟ كيف عندما يخاطبه؟ كيف عندما ينتقد عليه؟ عندما يحاوره؟ هذه أشياء آداب. لكن يأتي إبليس وأحيانا يعطيك يعني ربما خلق ليس هو خلق طالب العلم، ليس من أخلاق الإسلام في شيء. يعني مثل هذا الشيء نحن بأمس الحاجة إليه. قال: فالأكابر على الأصاغر، ومنه الآباء عن الأبناء، وفي عكسه كثرة. طبعا عكسه كثرة، الأصل هو رواية الأصاغر على الأكابر، صح ولا لا؟ والأصل رواية الأبناء عن الآباء، يعني هذا هو الأصل. قال: ومنهم من روى عن أبيه عن جده، وإن اشترك اثنان عن شيخه وتقدم موت أحدهما فهو السابق واللاحق. طيب، ما يتعلق بالسابق واللاحق، إيش تعريف السابق واللاحق؟ قال في التعريف: أن يشترك في الرواية عن شيخ اثنان تباعد ما بين وفاتهما. أن يشترك في الرواية عن شيخ اثنان تباعد ما بين وفاتهما. ثم ذكر أمثلة لذلك يتضح يعني بها. قال: محمد بن إسحاق السراج، هذا الشيخ اشترك في الرواية عنه البخاري والخفاف، وبين وفاة الإمام البخاري والخفاف وما بين وفاتهما 137 سنة. 137 سنة ما بينهما. ولذلك يعني اللي ما عرف أنهم تعاصروا ربما ينكر المعاصرة، كذا لا. ولذلك معرفة من هذا النوع فيه نوع من الضبط، حتى ما تنفي رواية وتثبت أنها فيها انقطاع نظرا لهذا المدة الزمنية. 137 سنة ما ليست هينة، يعني ما هي بسيطة. أيضا ذكر مثال ثاني: الإمام مالك اشترك في الرواية عنه الإمام الزهري وأحمد بن إسماعيل السهمي، وما بين وفاتهما 135 سنة كذلك. الإمام الزهري متوفى سنة 124، والإمام السهيمي متوفى سنة 259. قضية أن بعض التلاميذ يكون
في آخر عمره ويتلقى عن الشيخ، وواحد في مقتبل عمره وعمر، يكون هذا البون الشاسع من السنين، يكون هذا البون الشاسع من السنين. وهذا ممكن خاصة إذا كان الشيخ لا زال صغيرا مثلا ليس كبيرا، ومن تلقى أخذ الأول وكان كبيرا وتوفي، ثم أدرك تلميذ آخر صغير سن وعمر، يتصور منه البون الشاسع في هذه السنوات. وهذا مثبت، يعني مثبت أنهما قرينان أخذ عن شيخ واحد ما بين وفاتيهما 137 أو 135 سنة، سبحان الله. فإذا معرفة مثل هذا النوع أيضا هو يعتبر من اللطائف الإسنادية التي ينبغي أن تراعى أيضا، بناء عليها أيضا يعرف مدى ثبوت الاتصال من عدمه. أكمل يا شيخ. الله يبارك. وإن روى عن اثنين متفق الاسم ولم يتميزا فباختصاصه بأحدهما يتبين المهمل، وإن جحد مرويه جزما رد أو احتمالا قبل في الأصح، وفيه من حدث ونسي. وإن اتفق الرواة في صيغ الأداء وغيرها من الحالات فهو المسلسل. طيب. طبعا هذا يتعلق بالمشتبه. روى عن اثنين متفق الاسم، يعني أحمد وهذا أحمد، أو هذا أحمد بن محمد وهذا أحمد بن محمد، اتفق في اسم الأب كذلك، وهما مثلا أكثر من راوي يتفق في هذا الاسم، يحصل الاشتباه. ولذلك لابد من إيش؟ من تحديد عين هذا الراوي حتى يعرف درجته، خاصة إذا كان من الرواة مشتبه هذا الاسم أكثر من راوي، وأيضا مختلفين في الدرجة. يعني أحدهما نفس الاسم، هذا أحمد بن صالح، وفي أحمد بن صالح أيضا آخر، أحمد بن صالح المصري مثلا ثقة، يأتيك أحمد بن صالح راوي آخر ضعيف. فتحديد منهما يعني شيء مهم جدا حتى لا يحصل الخطأ، لأن البون شاسع ما بين حديث يعني ربما يبنى عليه الدرجة تحكم على الحديث بأنه صحيح أو ضعيف بناء على معرفة عين هذا الراوي. لا شك أنه شيء كبير جدا. إذا ثبت أن هذا الراوي ثقة يمكن يتحدد مصير هذا الحديث أن يكون صحيحا، وإذا كان ثبت أن هذا الراوي ليس هو الثقة وإنما هو الضعيف فيبني عليه أن الحديث ضعيف. واضح؟ فلذلك معرفة مثل هذا في نوع ما يتعلق بالمشتبه هو أمر في غاية الأهمية. نعم. لا هم لهم تراجم أصلا. هذا الراوي معروف هو كذا والراوي الثاني، لكن اللي حصل الاشتباه أو الاتفاق، أن اتفق في الاسم أو في الاسم الأول، في الاسم الثاني اتفق مثلا في النسبة، فلان الكوفي، طيب منهما؟ أو مجموعة رواة. أحيانا ما عندك لازم تبحث عن 3 4 كلهم في طبقة واحدة، منهم من هؤلاء يحتاج بحث. وإذا بحثت وتيقنت أن فلان، تشوف إيش منزلته، ما هي درجته. إن كان ثقة تحكم عليه بالثقة، إذا كان ضعيف هو الضعيف، أو يعني إذا كان. لذلك الحافظ بن حجر مثلا في فتح الباري يهتم بمثل هذا، يقول مثلا فلان ابن فلان في الإسناد، يقول هو فلان، خلاص يعطيك الجزم. طب أعطيك الجزم إيش؟ هو مؤلف أصلا في المتشابه، يعني عنده إدراك في قضية المتشابه، ولذلك إراد مثل هذا النوع حتى أيضا يتثبت عند طالب العلم أهمية تمييز المتشابه حتى لا يحصل الغلط ولا يحصل العجلة،
لأن أحيانا في ذهنك إلا فلان وتحكم عليه فلان. طيب ما هو فلان، ما طلع فلان، يقول لا خطأك، حكمت الحديث بأنه صحيح، ترى الحديث ضعيف. ليه؟ لأن فلان ترى اللي حكمت عليه بأنه ثقة ما هو، ليس هو، إنما هو فلان ابن فلان، وإن كان متشابه في الاسم لكنه هو فلان الضعيف. نعم. إذا ما انتبه تتوقف أو تقول احتمال أنه كذا إذا كان غلب في ظنك أنه فلان. ليش؟ تترك فرصة لغيرك أن يبحث، وهذا موجود، هذا موجود. بعض الأئمة ولذلك يحصل الغلط، يأتي إمام ويرجح أنه فلان، فيأتي إمام آخر فيرجح أنه فلان راو آخر، يحصل. ليش؟ اجتهاد، هذا مجال اجتهاد. لكن ليش يحصل الاشتباه؟ الاشتباه ما هو يحصل من جهة أنهم في طبقة واحدة وأنهم تلقوا عن نفس الشيخ مثلا، هذا اللي يحصل في الإشكالات، هذا اللي يحصل في الإشكال. لكن لو كان راوي آخر في طبقة ثانية خلاص واضحة يعني أنه ما فلان خلاص. ولذلك لماذا يهتم مثل الإمام المزي رحمه الله في تهذيب الكمال مثلا في قضية ذكر الشيوخ والتلاميذ؟ ليه؟ يضبط لك مثل هذا، يأتيك بالمتشابه فيقول فلان بفلان في تلاميذه أو في شيوخه فيميزه بأنه فلان. هذا من الأشياء اللي ممكن تعرف المتشابه في قضية معرفة الرواة التلاميذ، معرفة الشيوخ عن الراوي. إذا كان راوي له تلاميذ وله شيوخ، فإذا حصل الاشتباه ممكن يحدد أحيانا الإمام مزي أو غيره من العلماء. لكن حقيقة الموضوع هذا يعتبر من المواضيع المهمة، لأن الخطأ فيه جناية على حديث النبي صلى الله عليه وسلم. قضية التساهل، خلاص ما في ذهنك إلا فلان وتحكم عليه وأنت ماشي، لا، ينبغي عليك أن تتوقف حتى تبين من هو هذا اللي حصل به الشبه. يقول وإن جحد مرويه وإن روى عن اثنين متفق الاسم ولم يتميزا فباختصاصه بأحدهما يتبين المهمل. باختصاصه بأحدهما يتبين المهمل، هذا اللي ذكرته قبل قليل، أن يختص راوي وإن كان معروف في الطبقة هذه مثلا اثنين مشتبهين في الاسم الأول، في الاسم الأول في اسم الأب مثلا، إذا تجد أحد الراويين هذا مختص بهذا الإمام وبهذا الشيخ، لما يذكر في شيوخه يذكر هذا أو في تلاميذه يذكر هذا، فيكون مختصا به. واضح؟ الإمام البخاري مثلا لما يقول مثلا حدثنا محمد، واضح؟ إذا كان عنده أكثر من محمد كثر، صح ولا لا؟ معرفة من هؤلاء رغم أن عندهم اليوم مختص ب5 رواة كلهم محمد أو 10 رواة كلهم محمد، كيف تميز؟ بالاختصاص أيضا، أنهم هؤلاء أول تحصرهم ولا بد تبحث من هو معني. إذا كان والله هذا اللي روى عنه الإمام البخاري هو يروي عن شيخ، صح ولا لا؟ يشوف هذا أيضا مختص بمن، يبحث في شيخه، فيبحث هل من هو من تلاميذ الذي يختص به. فمعرفة الاختصاص ومن اختص به أحيانا يتبين إيش؟ يتبين المتشابه. وإن جحد مرويه جزما رد أو احتمال قبلا في الأصح. وإن جحد مرويه يعني أتى وقال والله هذا الحديث ليس من، يعني لم أرويه جزما، أنا متأكد من ذلك، خلاص لا يعتبر. وإن كان احتمالا يعني احتمالين ينسى، قال فالأصح إيش؟ أنه يقبل. وفيه من حدث ونسي، فيه من حدث ونسي، وفي هذا موجود من حدث بالحديث ثم يؤتى بعد زمن، يعني واحد حدث بحديث قبل 40 سنة لما يأتي يمكن أنسى مرويه، هذا كذا انسى مرويه. قال وإن اتفق الرواة في صيغ الأداء، اقرأ. وإن اتفق الرواة في صيغ الأداء وغيرها من الحالات فهو المسلسل. طيب بالنسبة للمسلسل يا إخوة،
هذا أيضا من لطائف الإسنادية. ما يتعلق بالمسلسل يا إخوة تعريفه هو تتابع رجال إسناده على صفة أو حالة للرواة تارة وللرواية تارة أخرى. تتابع رجال إسناده على صفة أو حالة للرواة تارة وللرواية تارة أخرى. المسلسل هو تتابع رجال إسناده، رجال إسناد الحديث، وتتابع رجال إسناده على صفة أو حالة، وتتابع رجال إسنادي على صفة أو حالة للرواة تارة وللرواية تارة أخرى. تعرف التتابع إيش معناه؟ التوافق، يتوافق في صفة معينة، في حالة معينة كما سيأتي. يعني مثلا على صفة مثلا مسك اللحية مثلا، كل الرواة بهذا الشيء، لأنه أخذ عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث مثلا، أو تشبيك الأيدي كما سيأتي في الأمثلة. هذه حالة وصفة معينة. نعم. أو تسلسل بقولهم كلهم مثلا يقول حدثنا، يعني يقول تسلسل في صيغة الأداء مثلا، وعلى هذا الشكل. إذن المسلسل هو تتابع رجال إسنادي على صفة أو حالة للرواة تارة وللرواية تارة أخرى. ولذلك هو قسم المسلسل ثلاثة أقسام: مسلسل بأحوال الرواة، ومسلسل بصفات الرواة، المسلسل بأحوال الرواة، والمسلسل بصفة الرواة، والمسلسل بصفة الرواية. ثلاثة أقسام. المسلسل بأحوال الرواة إما حال الرواة تكون أقوال أو أفعال، أو أقوال وأفعال معا. المسلسل مثال المسلسل بأحوال الرواة القولية الحديث المشهور حديث معاذ رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: يا معاذ إني أحبك في الله، فقل في دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. فقد تسلسل يعني من الصحابي لكل من روى هذا الحديث في قولهم: وإني أحبك، وأنا أحبك. لأن قول النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ قال له: يا معاذ إني أحبك. فمن روى عن معاذ أيضا من التابعين وكذلك من أتى بعدهم حصل التسلسل في هذه العبارة في قولهم: وأنا إيش؟ وأنا أحبك. يعني بعد إيراد الحديث أو عند قوله: يا معاذ إني أحبك، أن كل راوي كان يقول: وأنا إيش؟ وأنا أحبك. فورد التسلسل في هذا.
المسلسل بأحوال الرواة الفعلية قال مثال حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال شبك بيدي أبو القاسم صلى الله عليه وسلم، شبك بيدي أبو القاسم صلى الله عليه وسلم وقال خلق الله الأرض يوم السبت، وقال خلق الله الأرض يوم السبت، فقد تسلسل بتشبيك إيش؟ كل من رواته بيد من روى عنه. يعني ما يروي هذا الحديث أول شيء تشبك يده ثم يروي هذا الحديث. هذا التسلسل بأحوال الرواة الفعلية. المسلسل بأحوال الرواة القولية والفعلية حديث أنس رضي الله عنه لا يجد العبد حلاوة الإيمان حتى يؤمن بالقدر خيره وشره ومره، وقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم على لحيته، وقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم على لحيته. أيضا حصل فيه التسلسل بقبض كل راوي من رواته على لحيته وقوله آمنت بالقدر خيره وشره وحلوه ومره. الأحوال القولية والفعلية. يعني الفعل القبض كل واحد على لحيته، وأيضا بقولهم آمنت بالقدر خيره وشره وحلوه ومره. المسلسل بصفة الأداء، صيغ الأداء، يعني الرواة كلهم يقول سمعت أو أخبرنا في إسناد من الأسانيد. مسلسل بزمان الرواية كقولهم المسلسل برواية يوم العيد، حديث من الحديث مثلا. الحديث المسلسل بإجابة الدعاء عند الملتزم، هذا مسلسل بمكان الرواية، وغيرها من الأنواع. ومن فوائد مثل هذا النوع حتى الذي قبله أيضا، حتى السابق واللاحق يعني مما ورد الفوائد فيه زيادة الضبط، زيادة الضبط من الرواة. وإن كان المسلسل في الأصل يعني ما يترتب عليه إيش؟ ما يترتب عليه صحة حديث أو ضعف كذا ولا لا، لكن هي تعتبر من إيش؟ يعني من الآداب، من الأشياء اللي حصل فيها التتابع، رجاء ما عند الله سبحانه وتعالى، كونهم يتأسون بالنبي صلى الله عليه وسلم ويتأسون كذلك بما أتى من بعدهم. طيب نعم مكان ولا ايش؟ بصفة الرواية. تبغى مثال يعني؟ صفة الرواية مثل صيغ الأداء، كونوا يتفقون التلاميذ والرواة على صيغة أداء معينة، كلهم يريدونها بنفس يعني كل واحد يقول حدثنا وفلان يقول حدثنا، ممكن ما يحصل التوارد بينهم الاتفاق، لكن يحصل انك عندما تنظر وتجد فعلا اتفق صيغ الأداء مثلا، فهذا حصل التسلسل في الإسناد في الرواية. طيب اقرأ يا شيخ، كم باقي من الوقت عشان فقط فقط. طيب وصيغ الأداء سمعت وحدثني ثم أخبرني وقرأت عليه ثم قرئ عليه وأنا أسمع ثم أنبأني ثم ناولني ثم شافهني ثم كتب إلي ثم عن ونحوها. فالأولان لمن سمع وحده من لفظ الشيخ فإن جمع فمع غيره، وأولها أصرحها وأرفعها في الإملاء، والثالث والرابع لمن قرأ بنفسه فإن جمع فكالخامس، والإنباء بمعنى الإخبار. طيب أكمل. إلا في عرف المتأخرين فهو للإجازة كعن، وعنعنة المعاصر محمولة على السماع إلا من مدلس، وقيل يشترط ثبوت لقائهما ولو مرة وهو المختار. وأطلقوا المشافهة بالإجازة المتلفظ بها والمكاتبة في الإجازة المكتوب بها، واشترطوا في صحة المناولة اقترانها بالإذن بالرواية، وهي أرفع أنواع الإجازة.
وكذا اشترطوا الإذن في الوجادة والوصية بالكتاب وفي الإعلام، وإلا فلا عبرة بذلك كالإجازة العامة وللمجهول وللمعدوم على الأصح في ذلك. بالنسبة لطرق التحمل وصيغ الأداء طبعا تنقسم إلى 8 أقسام بالتتبع والاستقراء، اللي هو السماع من الشيخ أو القراءة على الشيخ، الإجازة، المناولة، الكتابة، الإعلام، الوصية، الوجادة. هذه 8. أرفعها طبعا السماع، ثم القراءة على الشيخ، ثم الإجازة المقرونة. ولذلك هنا ذكر في هذه الأقسام قال في الأولان سمعت وحدثني لمن سمع وحده من لفظ الشيخ، فإن جمع فمع غيره، وأولها أصرحها وأرفعها في الإملاء، يقصد ما ورد فيه التصريح بالسماع. تأذن أذن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. طبعا بالنسبة لطرق التحمل كما بين أنها 8 أنواع. أولها السماع من لفظ الشيخ، وألفاظ الأداء التي تستخدم
سمعت أو حدثني، أو للقراءة أخبرني. وهي أعلى طبعا السمع من لفظ الشيخ، هذا أعلى صيغ الأداء. القراءة للشيخ اللي يسميها أكثر محدثين العرض، وهو يقرأ الطالب والشيخ يسمع. وهي حكمها طبعا رواية صحيحة بلا خلاف، وكونها مساوية أو أعلى أو أدنى من رتبة السماع في خلاف، لكن الصواب أنها أقل. والعبارة أو الصيغة مستخدمة قرأت على فلان أو قرأ عليه وأنا أسمع، الألفاظ التي تدل على القراءة. النوع الثالث الإجازة، وصورة هذه أو تعريفها هي الإذن بالرواية لفظا أو كتابة، أن يأذن الشيخ لتلميذه أو لتلاميذه بالرواية، سواء لفظا في أثناء الدرس مثلا أو كتابة لتلاميذه. ومن صورها أن يقول الشيخ لأحد طلابه: أجزت لك أن تروي عني مثلا الكتاب الفلاني. وأنواعها بالنسبة للإجازة كثير متنوعة أيضا، أن يجيز الشيخ معينا لمعين، يجيز معين بغير معين. كان يجيز كتابا معينا، أو يجيز مروياته مثلا جميعها، فلا يعين شيئا واحدا. النوع الرابع المناولة، أن يناول الشيخ تلميذه أو تلاميذه كتابه أو مروياته. فهنا لابد من النظر هل المناولة مقرونة بالإجازة أو ليست مقرونة بالإجازة. فإذا كانت مقرونة بالإجازة فهي تلحق بحكم الإجازة، وإذا كانت مجردة عن الإجازة وإنما مجرد مناولة فهي ضعيفة على الصحيح. والصيغ التي تعبر ناولني أو ناولني وأجاز لي إذا كانت مقرونة بالإجازة من الصيغ أو من أنواع صيغ الأداء أو صيغ التحمل الكتابة. وصورة الكتابة أن يكتب الشيخ مسموعه لحاضر أو غائب بخطه أو أمره. وكذلك الكتابة هل هي مقرونة بالإجازة أم غير مقرونة بالإجازة، يختلف الحكم. فإذا كانت مقرونة بالإجازة فتلحق بالإجازة، إذا كانت مجردة عن الإجازة وإنما مجرد كتابة فمنعها يعني بعض أهل الحديث وأهل العلم. الإعلام الصورة الخامسة من أنواع صيغة التحمل الإعلام، وهو أن يخبر الشيخ الطالب أن هذا الحديث أو هذا الكتاب سمعه، يعني يخبر مجرد إخبار أو إعلام. واختلف العلماء في جوازها، ففي يعني كثير من المحدثين يجيزها، وبعض أهل العلم لا يجيز ذلك. والصيغة المستخدمة علمني شيخي بكذا من صيغ الأداء والتحمل الوصية، وصورتها أن يوصي الشيخ عند موته أو سفره لشخص بكتاب من كتبه التي يرويها، وحكم الرواية بها جوزها بعض أهل العلم، والصواب عدم الجواز. والصيغة المستخدمة أوصى إلي فلان بكذا أو حدثني فلان وصية. النوع الثامن والأخير الوجادة، وهي أن يجد
الطالب أحاديث بخط شيخه دون وليس له سماع منه ولا إجازة، وإنما وجدها ولم يسمعها أو أجازه فيها، فالصواب أن الوجادة هي من قبيل الحديث المنقطع الضعيف. هذا ما يتعلق بالصيغ التحمل والأنواع وأنواعها. قال: وعنعنة المعاصر محمولة على السماع إلا من مدلس، وقيل يشترط ثبوت لقائهما ولو مرة وهو المختار، وأطلقوا المشافهة في الإجازة المتلفظ بها، وكذا المكاتبة في الإجازة المكتوب بها، واشترطوا في صحة المناولة اقترانها بالإذن وبالرواية وهي أرفع أنواع الإجازة، وكذا اشترطوا الإذن في الوجادة والوصية بالكتاب وفي الإعلام، وإلا فلا عبرة بذلك الإجازة العامة والمجهول المعدوم الأصح في جميع ذلك. ممكن يتعلق بصيغ الأداء والتحمل الثمانية اللي ذكرتها، وذكرت بشيء مختصر ومقتضب، لكن ذكرت جميع الأنواع الثمانية وحكم كل نوع. عنعنة المعاصر قال محمول على السماع إلا إذا كان مدلسا، وهي مسألة مشهورة معروفة. رواية أي راوي وحتى وإن روى بالعنعنة بصيغة عن فهي محمولة على السماع، إلا إذا كان الراوي مدلس. إذا راوي مدلس يستوقف فيها، لأنه إذا كان مدلس وما روى إلا بالعنعنة ففي مشكلة. واضح؟ وإلا الأصل العنعنة رواية حتى وإن كانت بعن محمولة على الاتصال، محمولة على الاتصال. طيب الرواة. ثم الرواة إن اتفقت أسماؤهم وأسماء آبائهم فصاعدا، واختلفت أشخاصهم فهو المتفق والمفترق، وإن اتفقت الأسماء خطا واختلفت نطقا فهو المؤتلف والمختلف، وإن اتفقت الأسماء واختلفت الآباء أو بالعكس فهو المتشابه. وكذا إن وقع ذلك الاتفاق في الاسم واسم الأب والاختلاف في النسبة، ويتركب منه ومما قبله أنواع، منها أن يحصل الاتفاق أو الاشتباه إلا في حرف أو حرفين أو بالتقديم والتأخير أو نحو ذلك. طيب هذه أيضا من لطائف الإسناد، من لطائف الإسناد المتفق والمتفق والمؤتلف والمختلف، يعني فيها نوع من التشابه والتقارب في النطق وفي اللفظ، ولذلك أحيانا ما يحصل التفريق فيما بينها، مؤتلف ومختلف، متفق ومفترق. يعني قضية ضبطها يقول إذا اتفقت الأسماء الرواة وأسماء آبائهم فصاعدا خطا ولفظا مع اختلاف الأشخاص. إذا كانوا 3 4 أكيد مختلفين، حتى وإن كان حصل الاتفاق. مثال الخليل بن أحمد مشهور، يقول في 6 أشخاص كلهم بهذا الاسم خليل بن أحمد، وأولهم سيبويه. أحمد بن جعفر بن حمدان، 4 أشخاص في عصر واحد كلهم بهذا الاسم الأول والاسم الثاني والاسم الثالث. عمر بن الخطاب قال 6 أشخاص كلهم من الرواة المشهورين غير الصحابي. فهذا أيضا ضبطهم مهم جدا، واضح، خاصة إذا كانوا في طبقة واحدة لابد من لابد من تمييزهم. فإذا هذا المتفق والمفترق، فهم اتفقوا في الأسماء واختلفوا في افترقوا في الأشخاص. قال وإن اتفقت الأسماء خطا واختلفت نطقا فهو المؤتلف والمختلف. يتميزون ما بين النوعين. هذا أشخاص نفس المسميات لكن أشخاص متعددين لابد من تمييزهم.
لكن أحيانا الكلمة نفسها من الأسماء، لكن في اختلاف إيش؟ في النطق، اختلاف في النطق. مثل بشير وبشير. أي نعم، بشير وبشير، أي نعم، مختلف. سلام وسلام، مسور ومسور مثلا، نفس الكتابة لكن إيش؟ أي نعم. بعضهم يلحق قضية مثل البزاز والبزار، الثوري والتوري، يعني خاصة تعرفون في زمن الأزمان الكلمات بدون تنقيط، يعني بدون تنقيط، فلذلك يحصل فيها الخطأ. الآن يحصل الخطأ أحيانا وحتى وهي منقطة أيضا ويحصل فيها الخطأ. فلا شك أن مثل هذه تحتاج إلى نوع من الضبط. التشابه يمكن احنا ذكرناه، أن تتفق أسماء الرواة لفظا وخطا، وتختلف مثلا أسماء الآباء لفظا لا خطا، أو بالعكس، مثل محمد بن عقيل ومحمد بن عقيل، اختلف في الاسم الأب مع الكتابة واحدة. شريح بن النعمان وسريح بن النعمان، هذه علم حتى يؤكد عليه العلماء، منهم الحافظ ابن حجر، ويقول ألف فيه مؤلف عظيم. يعني لابد من لفت الانتباه طلاب العلم قضية الاهتمام بمثل هذا النوع، قضية تحديد المتشابه، يعني فن وعلم لا بد أيضا من دراسته واستيعابه. طيب، الخاتمة. ومن المهم معرفة طبقات الرواة ومواليدهم ووفياتهم وبلدانهم وأحوالهم تعديلا وتجريحا وجهالة، ومراتب الجرح وأسوأها الوصف. طيب، قبلها قالوا من المهم معرفة طبقات الرواة، كما معرفة أحوال الرواة طبقاتهم أيضا، طبقات الذي اشتركوا يعني في السن والتلقي عن الشيوخ، يعني كانوا في طبقة واحدة وتلقوا عن يعني مجموعة من التلاميذ أو من الطلاب أو من الرواة أخذوا عن شيخ واحد، فهم في طبقة إيش؟ طبقة واحدة. فلذلك معرفة الطبقات شيء مهم جدا، معرفة الطبقات مهم جدا، حتى لا يورد في الطبقة ما ليس منها. ولذلك هذا حتى يتعلق بقضية المتشابه، تمييز المتشابه يفيدنا. قضية الطبقات تفيد كثيرا، لما تعرف كل طبقة من كم من العلماء فيها، ولا يلتبس طبقة بطبقة أخرى، لا تدخل عالم في طبقة وتدخل في طبقة أخرى، يحصل التباس. لذلك معرفة الطبقات شيء مهم جدا في هذا الجانب. ولذلك معرفة الرواة في كل طبقة، مواليدهم وفياتهم بلدانهم وأحوالهم تعديلا وتجريحا وجهالة، لابد من معرفة أحوالهم على الحال الذي يكون مناسبا لهم. قال ومراتب الجرح. ومراتب الجرح وأسوأها الوصف بأفعل كأكذب الناس، ثم دجال أو وضاع أو كذاب، وأسهلها لين أو سيء الحفظ أو فيه مقال. ومراتب التعديل وأرفعها الوصف بأفعل كأوثق الناس، ثم ما تأكد بصفة أو صفتين كثقة ثقة أو ثقة حافظ، وأدناها ما أشعر بالقرب من أسهل التجريح كشيخ وتقبل التزكية من عارف بأسبابها ولو من واحد على الأصح. والجرح مقدم على التعديل إن صدر مبينا من عارف بأسبابه، إن صدر مبينا من عارف بأسبابه، فإن خلا عن التعديل قبل مجملا على المختار. نعم. طبعا مراتب الجرح والتعديل مهمة جدا لطالب العلم، حتى ينزل كل راوي في المرتبة التي يعني يستحقها، ثم تعرف من خلال المرتبة ما هي الدرجة التي يستحقها ذلك من الراوي من أجل الحكم عليه إذا ورد في إسناد من الأسانيد. فمعرفة المراتب، ولذلك حتى المراتب مثلا عند الحافظ بن حجر عند غيره تختلف من إمام إلى إمام، لكن في الجملة في اتفاق في
كثير من تلك المراتب، لكن مثلا أعلاها أدناها سواء كانت جرح أو تعديل فيه نوع من الاتفاق، ما بينهما هو الذي يكون يعني عبارة يعني أحيانا تكون تلحق بالمرتبة التي أعلى أو بالمرتبة التي تليها، يعني يحصل فيها الاجتهاد من العلماء في هذا الجانب. لكن المراتب مهمة جدا، يعني مثلا صدوق له أوهام في أي مرتبة من المراتب مثلا تعرف ما هي مرتبته المناسبة، بناء تستطيع أن تحكم على الراوي بما يناسبه. قال هنا وتقبل التزكية من عارف بأسبابها ولو من واحد على الأصح. طبعا أئمة الجرح والتعديل مشهورين ومعروفين، والجارح أو المجروح لا يجرح لأن في من وجد تصدى للحكم على الرواة وهو مجروح في نفسه، لكن الأئمة الجهابذة أئمة الجرح والتعديل كثر وهم مشهورين ومعروفين، وهم الذي يقبل منهم القول في الرواة جرح وتعديلا. ختم هنا فقال والجرح مقدم على التعديل إن صدر مبينا من عارف بأسبابه. الجرح مقدم على التعديل، إذا أتى في الراوي جرح وتعديل فيقول الجرح مقدم إذا كان معرفة يعني عرف سببه أو ذكر سببه فهو مقدم، وإلا الأصل أن التعديل مقدم، لكن إذا ورد الجرح مفسرا فهو مقدم، فإن خلى عن التعديل قبل مجملا على المختار، على أساس أن فيه خلاف في المسألة. هذا ما تيسر إراده في هذه الجلسة التي نسأل الله سبحانه وتعالى ألا يحرمنا وإياكم فضلها ولا أجرها، وأن يجعلنا ممن تعلم العلم وانتفع به، ونسأله سبحانه وتعالى في عليائه أن يرزقنا وإياكم القول النافع والعمل الصالح، وأن يجعلنا وإياكم من طلبة العلم الذين ينتفعون وينفعون غيرهم به، ونسأله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم البصر والبصيرة والتوفيق والسداد منه سبحانه وتعالى. أسأل الله لا يحرمكم أجر هذه الجلسة ونجعلها في موازين الحسنات، ونسأله سبحانه وتعالى أن يثقل موازيننا في يوم تثقل موازين وتخف موازين، ونسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يبيض وجوههم في يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، وأن نتذاكر هذا المجلس في مقعد صدق عند مليك مقتدر إنه على كل شيء قدير. شكر الله وجزى الله خيرا من تسبب في هذا اللقاء، ونسأل الله سبحانه وتعالى نلتقي بكم في مجالس أخرى. هذا والله أعلى وجل وأكرم، وصلى الله على نبينا محمد.